السلام عليكم ومرحبا بكم في ليكزامبل الثاني ديال ميثود كلاشكوف. هاد المره غناخدو واحد ليكسبرسيون ريلي واحده اخرى ا بلس بي ايطوال لكن بوين ا بي بلس ايبسيلون. قلنا كنشدو كاع لي زالفابي اللي عندنا وكنعطيوهم ارقام من واحد حتى ان. نعطيوه واحد دي جوج ثلاثة ربعة خمسة. ايبسيلون مكنعطيوهاش، وفي الاول كنديرو زيرو وكنبداو نقلبو على ترانزيسيون. مفهوم؟ ترانزيسيون ديال زيرو لي زالفابي اللي عندنا هنا هما ا و بي. دونك ترانزيسيون ديال زيرو بوتي ا. هنا عندنا زيرو بوتي ا فين غتدينا لواحد، وحيت عندنا ايطوال يقدر هاد ا بلس بي ميكونش، دونك الا مكانش غادي تدينا بوتي ا لثلاثة، دونك سوا واحد سوا ثلاثة. اكسيلون ترانزيسيون ديال زيرو بوتي بي. الا كنا في زيرو مشينا بوتي بي، هنا كاين ا1 كاين ا بلس بي، دونك تقدر تكون ا تقدر تكون بي. في حالة ما كانتش بي دونك ترانزيسيون ديال زيرو بوتي بي غتدينا لجوج، وإلا ما كانش لا ا لا بي حيت عندنا ايطوال هنا دونك غادي تدينا لا. حنا مبغيناش ا، حنا بغينا بي، دونك لقينا هنا حدنا حد جوج. هنا تزادونا جوج ديال لي زيتا، كاين واحد ثلاثة وكاين جوج. نبداو بجوج. ترانزيسيون ديال جوج بوتي ا. الا كنا في جوج هنايا ودرنا ترانزيسيون بوتي ا، كما كتعرفوا هنا عندنا ايطوال. ملي كتقول ايطوال يعني كتاخذ واحد العنصر من ا او لا بي وكتقدر تعاود بزاف المرات. يعني في هذه الحاله مثلا هنا يقدر يكون عندنا ا ويتبعو بي ويتبعو عاوتاني بي ويتبعو ا اكسيتيرا. دونك كاين واحد الحاله انها تكون ا وتابعها ا. وين فوا عندنا القضيه دونك ترانزيسيون ديال دو عفوا الا كانت عندنا يعني هنا تقدر تكون عندنا بي تابعها ا. دونك ترانزيسيون حيت بي هي فيها جوج و ا هي فيها واحد، دونك ترانزيسيون ديال جوج بوتي ا غتدينا لواحد، دونك انا غندير واحد. وفي حالة ما قلنا عندنا هنا دو وهنا كاين واحد ا، هنا كاين ا 3، دونك تقدر تجي ا 3 لقدام. دونك ترانزيسيون ديال جوج ا كاين سوا واحد سوا 3. ترانزيسيون ديال جوج بوتي بي، الا كنا هنا في جوج وبغينا نمشيو بوتي بي، هنا اون فوا كاين ايطوال دونك هاد بي تقدر تعاود بزاف المرات. دونك بي غتبعها بي، دونك ترانزيسيون ديال دو بوتي بي تقدر دير لجوج. هنا في الحاله يقدر يكون عندنا الحاله الثانيه هي بي تبع بي دو دونك ترانزيسيون ديال دو بوتي بي غتدينا لدو. وإلا ما كانش الا وبالنسبه لهاد اللي قدام الا كانت ا بي بي دونك تابع ا، ما تابعاش بي ديريكت، تابع ا. حنا بغينا بي دونك كاين غير جوج. دونك بقات لنا ليطا ليطا 1 3 ليطا 1 3 بوتي ا. الا كنا في 1 ومشينا بترانزيسيون ا، دونك هنا كاين ايطوال دونك هاد ا تقدر تعاود جوج مرات. الا تعاودات دونك ا غتبعها ا، دونك ترانزيسيون ديال بوتي 1 ب ا غتدينا ل غتدينا ل 1. حيت هنا تقدر تكون عندنا ا تابعها ا، دونك هنا واحد واحد. دونك ترانزيسيون ديال واحد بوتي ا غادي تدينا لواحد. وتقدر تبعها حتى هادي هنا حيت عندنا بوين، تقدر تكون هادي ا بي بي دونك تابعها حتى 3. بلاتي ما خصناش نسدو، خصنا نشوفو بعدا لوكا ديال 3. الا كنا في 3 هنايا ودرنا ترانزيسيون بوتي ا، هنا القدام ا ديما تابعها غير بي، دونك ما عمرها ما تبعها ا، دونك ما كاينش شي حاله ديال بوتي ا. والترانزيسيون ديال 1 3 بوتي بي الا كنا نعاودو الا كنا في 1 درنا ترانزيسيون بي، كاينه هاد الحاله ديال بي اللي فيها جوج دونك تكون تابعها جوج. وإلا جينا لهنا غادي نلقاو ا هي الاولى، دونك ما عمر ما غتجي بي قدامها، دونك كاينه غير دونك نحبسو هنايا. بالنسبه ل 3 الا كنا هنا في 3
ودرنا ترانزيسيون بوتي بي. هنا كاين غير 4. هاد بي ميقدروش نوصلو ليه حيت دايما كاين بي الاولى عندها 4، بي الثانيه عندها 5 وما جاتش مباشره مور دونك ما عندنا ما نديرو. دونك خصنا ناخدو غير الاولى، غير بي 4. دونك ناخدو 4. هنا تزادت واحد ترانزيسيون واحد ليطا دو 4. هي خصنا نشوفو الحالة ديالها. ترانزيسيون دو 4 بوتي ا. دونك 2 بوتي ا ديجا درناها، غتدينا سوا الواحد سوا 3. و 4 بوتي ا مكايناش حيت 4 تبعها ديريكت 5 ديريكت بي، مكاينش ا. دونك كنحبسو هنا. و ترانزيسيون ديال 2 4 بوتي بي. الا كنا في 2 هذا ديجا درنا، كنا في 2 ودرنا ترانزيسيون بوتي بي. تقدر هاد بي تعاود 2 مرات، دونك كاينه 2 باش دينا البي اللي عندها 2 وهنا كاين ا. دونك كاين غير 2. وبالنسبه ل 4 ترانزيسيون بوتي بي هي راه ساهله، راه باينه. غتديك بي غتديك الخمسة، دونك كتكون عندنا 2 5. هنا عاوتاني تزادنا ترانزيسيون وحده اخرى. دونك ترانزيسيون ديال 2 5 بوتي ا. بالنسبه ل 2 بوتي ا ديجا درناها، هاهي تعطينا واحد 3. و 5 بوتي ا ما غاش دير حتى بلاصه حيت ما كاين حتى حاجه قدام، دونك كاين غير واحد 3. و ترانزيسيون ديال 2 5 بوتي بي. بالنسبه ل 2 بوتي بي قلنا كاين غير 2 ديجا خدناها. و 5 بوتي بي ما كاين اصلا والو قدام، 5 جات هي الاخرى، دونك كاين غير 2. دونك هنا نكونو سالينا. هنا دابا غير خصنا نرسمو لوطومات ديالنا. خصنا ليسباس. هنا غادي نديرو المهم كاين لي زيطال عندنا هما كاين 1 3 كاين 2 كاين 1 3 لا عفوا كاين 0 كاين 2 كاين 1 3 كاين 2 4 كاين 2 5. دونك هاد لي زيطال كامل خصنا نرسمهم. وقلنا ديما 0 هي ليطا انيسيال. دونك نجيو هنا ليطا انيسيال هي 0. وكاين 2 كاين 1 3 كاين 2 4 كاين 2 5. بالنسبه لزيطا فينال قلنا غنشوفو 0. نبدا وحده 0 باش تقدر تكون ايطا فينال. دونك هنا الا كنا في 0 هنايا، الا كنا هنا في 0 واش 0 تقدر تكون ايطا فينال. علاش؟ حيت هنا عندنا ايطوال، دونك هذا يقدر يتانيولا كامل، هذا ا بلس بي. وهنا عندنا ا بي بي بلس ايبسيلون، دونك تقدر تكون ايبسيلون. الا كانت ايبسيلون دونك راه بحال ما كاين والو، دونك هاد 0 تقدر تكون هي بوحدها، دونك تقدر تجي في ليطا فينال. دونك هنا تقدر تكون ايطا فينال. بالنسبه ل 2 حتى هي تقدر تكون ايطا فينال. علاش؟ حيت قدامها تقدر تجي بي هي الاخرى هنايا فهاد القوس تقدر تكون بي هي الاخرى، وهنا تكون قدامها ايبسيلون، دونك تجي بي هي الاخرى، دونك حتى هي تقدر تكون ايطا فينال. 1 3 نشوفو الا كانت وحده فيهم راه حتى الاخرى غتكون. دونك مثلا نشوفو 1. بالنسبه بعدا 3 ما تقدرش تكون ايطا فينال. علاش؟ حيت دائما 3 تبعها بي، يعني دائما 3 قدامها شي حاجه، دونك ما عمرها تكون ايطا فينال. ولكن بالنسبه لواحد، تقدر تكون واحد هنايا واحد وقدامها كاين ايبسيلون، دونك بحال ما كاين والو، دونك هي تقدر تكون ايطا فينال. اون فوا واحد تقدر تكون واحد ايطا فينال، دونك حتى 3 غتكون فحال مشاركين في ايطا وحده، دونك حتى هي غتكون فينال. بالنسبه ل 2 4 نشوف مثلا غير 2 بحدا. قلنا 2 ديجا 2 تقدر تكون ايطا فينال، دونك حتى 2 4 تقدر تكون ايطا فينال، وحتى 2 5 تقدر تكون ايطا فينال. دونك في هاد الحاله عاوتاني كلشي ايطا فينال. ما كاينش حالات اخرين اللي ما كيكونوش كاملين ايطا فينال. دابا غنشوفو لي ترانزيسيون نديرو الشكل الاخر. دونك ترانزيسيون ديال 0 بوتي ا غادي ديرها لواحد 3. 0 بوتي ا غادي ديرها لواحد 3. بوتي بي غادي دينا لا عفوا 0 بوتي بي غادي ديرها ل 2. 0 بوتي بي غادي ديرها ل 2.
دو بوتي ا غتدينا لواحد 3. دو بوتي ا غتدينا لواحد 3. دو بوتي بي غتدينا لجوج. دونك دو بنفسها بوتي بي غتدينا لجوج. بي غتدينا لجوج. واحد 3 بوتي ا غتدينا لواحد 3. دونك واحد 3 بوتي ا غتدينا نفسها. واحد 3 بوتي بي غتدينا لجوج 4. واحد 3 بوتي بي غتدينا لجوج 4. جوج 4 بوتي ا غتدينا لواحد 3. جوج 4 بوتي ا غتدينا لواحد 3. جوج 4 بوتي بي غتدينا لجوج 5. جوج 5 بوتي ا غتدينا لواحد 3. جوج 5 بوتي ا غتدينا لواحد 3. وجوج 5 بوتي بي غتدينا لجوج. نديرها بشي كولور اخرى باش تبان. قلنا جوج 5 بوتي بي غتدينا لجوج. ندوزها من هنا. المهم نتوما غادي تبان لكم مزيان بوتي بي. دونك نمسح هادي باش تبان لكم مزيان. ها هي. دونك شكرا على التبع ديالكم، والى الحلقه الجايه ان شاء الله.